النهار اللي يكون مليح عشان ماشي في عبايدي. ها ادخل مازال ما تصارى وليدي، ادخل دي شك باغي. الحاج قابو هذه انا نعطيك واحدة كيما هكا من هذو. لا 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 لا، نعطيك واحدة اني نحاسي، ما تقوليش لا لا، ماشي هذه، هذه تاعي انا ياس. هذه تاع تنحل وتبلع مليح حس. ها هو انا ما تبلعش مليح وكاع، بصح تاعي هذه. ارواح، هذه شتاي هذا وراك دايو، ماشي كداك شي فولا نرجع البركة. بصح عمي برلو قلت لي دي واش حبيت. وبصح ماشي كاطو. هيا اذهب عليا، شوف اذهب، هيا هيا اذهب. خير ان شاء الله. شوفي يا بنت الجيلاني، يا كي دايرة في بالك باني نحوس عليك ونجري من وراك، راكي غالطه. passé passé وحكايتك dépassée. انت انا جبت لك affaire هكذا. هذا كنت نهضر مع العكشه فهمني، قال لي كي يكون عندك carnet de la famille واحد يعطوك دار، زوج يعطوك زوج ديار. واش نديرو انا وياك؟ نروحو la mairie نجيبو فيها زوج يشهدوا ونضربوا فيها carnet de la famille ودار، نبيعوها ونقسموا الدراهم على زوج. واش رايك في التخميمه؟ لا لا، حاجة التخمام ما عندي ما نقول. ايوا سما نتكلوا على ربي، عجباتك؟ c'est bien sûr، لا تروح بعيد في الدنيا. شوف يا وليد قرميه، اقسم بالله جيب لي الفيلة بال caisson بال jacuzzi بال caniche بالعساس كيما تحب انت. تا كيما راك يغطسوك في الذهب، اقسم بالله ما نديك. كيما تقول انت passé passé، وانت حكايتك ماشي غير dépassé، انت حكايتك c'est du passé. بالك كي تغلقي الباب. ايا. ربيع، فقراء تبقاو فقراء، حق ربي ما تتقدموا ما تشوفوا الرفاهية، انتم غير تاع la médiocrité والفقر. هذا اللي قالوا انا بالعسل فمو وهو هرب لي بالفاس. واش يا عمي برنو، قال الرحلة طيرت لك النعاس؟ طرف يلاس كاين حيطان انا قديم عليهم هنايا، كل شبر عندي مع حكاية. كي جينا سكننا الخطرة الاولى كانت في عمري نقول لك 4 سنين ولا 5 سنين، والله ماني حاصي هذاك وقت وهذا وقت. كانوا كاينين خمسة ديار، كنت كي نبغي نخرج نلعب برا ما مع من نلعب. الوقت فات يجري، الناس ماتت والناس انزادت، وكان اللي جا الحومه على جال شهر صاب روحو بولادو وبولاد ولادو. الحومه راك تشوف من خمسة ديار ولات 10 و20 وتسعة. شحال من ليالي فوتناهم بالشمع، ما كان كاين لا ما لا électricité، والله كي تقول، والبرد والشتاء. الشتاء شنو نقول لك، كي تجي النو تدخل علينا من السقف من الفوق، البرد البرد البرد.